ما تزعليش لو جم قالوا لك انه مش باين عليه اثر الفراق، وانه مش بيجيب في سيرتك، وانه عادي. ما تزعليش لو جم قالوا لك انه مش باين عليه اثر الفراق، وانه مش بيجيب في سيرتك، وانه عادي. لا بان عليه اثر الفراق، ولا فيه الم ولا فيه اشتياق. حجاش قصيده كتبها فيكي هي دي اللي طلعتي بيها، اما هو خلاص نسيكي. عادته ولا حيشتريها؟ ما احنا قلنا لك زمان ما بتسمعيش، فما تزعليش. نقول تاني، ما تزعليش لو جم قالوا لك انه مش باين عليه اثر الفراق، وانه مش بيجيب في سيرتك، وانه عادي. لا بان عليه اثر الفراق، ولا فيه الم ولا فيه اشتياق. حجاش قصيده كتبها فيكي هي دي اللي طلعتي بيها، اما هو خلاص نسيكي. عادته ولا حيشتريها؟ ما احنا قلنا لك زمان ما بتسمعيش، فما تزعليش. ثم هو ما كانش نجوى، كانش نجاوى. ثم هو ما كانش نجوى، كان بيتاخر عليكي بالساعات، وكان مفلس، وشكله يعني ما كانش هو، ما كانش نجوى. كل أصحابك عبوه، أهو غار في داهية، وبكرة يركع تحت رجلك سيد أبوه. أهو غار في داهية، وبكرة يركع تحت رجلك سيد أبوه. بس يمكن كان حنين حبتين، حبتين كان برضو بيسخف عليكي. كنت فين ورايحة فين وجاية فين؟ بس كان بيبان عليه لما اسمك كان بيجي في الكلام تلمع عينيه. بس برضو كان ثقيل، كانش بيقدر ظروفك. كام مرة قلتي مستحيل، ويصر برضو انه يشوفك. وما تزعليش من قساوة الدنيا وعنادها العجيب، أنا كنت فاكر نفسي أقوى من النصيب، وكنت بتمصمص على اللي ما كملوش. مين كان يقول إن النهاية تكون فشوش؟ أنا لسه فاكر وقفتك وسط البنات، فاكر هدومك وابتسامتك والكلام حتى السكات. إذا كان فراقنا صح فيكي كام وجع، أنا كل ليلة بدبح بالذكريات. أنا عندي ركن، أنا عندي ركن بحط فيه كل الحاجات، كل القصايد والألم، كل البنات. جيت أركنك جواه رفض وما كفكيش، فما تزعليش. وإن جم قالولك إنه مش باين عليه أثر الفراق، ما تصدقيش. أنا بس طبعي قعود بكتم جوا مني. مش فاكرة نانا وجرحها؟ طبان علي بعدها؟ مش كنت بتنطط وغني والناس تشوفني تقول حجر، ولا توجع ولا تكسر، زي الجبل ما بينحنيش. ما تصدقيش. أنا لما سبتك كل حاجة تغيرت، ريحة الشوارع والدكاكين القديمة والبيوت، كأني ببدأ من جديد رحلة حياتي أو بموت. حسيت كأني نهيت حياتي خنكتها، أنا كنت متخانق معاكي وقتها. ما كنتش أقصد أقولك امشي ما ترجعيش، بس أنت كنت صغيرة ما فهمتنيش.
الطبع غلاب، الطبع غلاب، وانت عارفة وكنت لازم تعذريني، معرفتي شترجاكي وانت بتدبحيني. ربونا على الهيبة وعلى الحب بقيامة، وإن لما البت تتقى اليوم عليك بالسلامة. صدقيهم لو قالولك إني عصبي أو فلاتي، إني بعرف ألف وحدة وقلبي بيغير يوماتي. صدقيهم لو قالولك أي كذبة عن حياتي، بس أوعي تصدقيهم لو قالولك إنه كان كذاب معاكي محبكيش. ونجوم قالولك إنه مش باين عليه أثر الفراق، وإنه مش بيجيب في سيرتك، وإنه عادي، ما تصدقيش. شكراً لحضراتكم، شكراً لهيئة الترفيه في المملكة، شكراً لصاحب المعالي سمو الشيخ تركي آل شيخ على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة، وشكراً ليكم يا أهل المملكة، أنتم القصيدة الأولى، أنتم مهد القصيدة العربية، وأنتم منارة اللغة العربية. شكراً ليكم، شكراً.